وين نجوع؟ وين نروح؟ تظلون بلا زاد. ها شو نسوي؟ ويقولون هاي بلديه وخاف ما يخلون ننحشها. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. هلا بجيد. هلا بجيد. كلامكم ميت من الجوع. اي والله. موتات. موتات. ما في الزرع نايمين. شو؟ ذبوا هسه ناموا. ناموا علي. ناموا. ناموا ذبوا حلال. هسه نمشي. نمشي نروح. نريد نمشي ناخذ حلالنا يا هيش نمشي. نحش نحش. شو ذبوا جيبوا حلالكم خلينا نشبع. بويا مش ما يدرون. ها؟ ترى قصلي. مش. انا ورطهم تروحوا لبيتهم بهيجه خلينا نمشي الضاله وكدوا. كيف بدنا زرعك يا ماكو؟ ابوي والله مسحبي. ما بين حلال ولا بين. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا كيف شجاعتي؟ اكلات ابو شاكر ذبوا حلالهم. ابو شاكر ياكلوني. اي ذبوا حلال من الصبح ياكلوه قال ناكله. شيته. روح ابني جيب بعد ابوك، روح جيب تبكتك وكتلي. هل ماشي ذاك هنا جبت. روح جيبها وتعال. يلا. جبت ابوي حش حش حش. والله هي هاي ما لا ما موتات الدوام. موتات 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 حش حش. ابوي حش حش حش. ميتات الدواب نشوع. موتات. موتات موتات الدواب موتات. اي لا يهيسونا ابوي لا يهيسونا. ها سكتها. لا يهيسونا. يسونا نايمين. اي نايمين حش حش. خلهم يناموا. اي حش. راح تلعب بها لعب. اي حش حش. انا عاين لك انا عاين لك. لقيت حشيش بعد خليه خاف الامطار. كل يوم نجيب لنا حمله وحالنا ما خلونا بالنهار. شو نسوي؟ شنو هو؟ هي ترى بويا بويا اسمع صوت يجي، اسمع صوت يجي. اسمع صوت اسمع صوت بوي. اقطع صوت حكيك بعد لا تحكي. اركض اركض هاك ذاك الطويل كتلة بعد ابوك. حي. شنو؟ كتلتوا ابني؟ وين؟ على الزرعات كتلتها شنو؟ انا غلامها. ما وين صرت؟ وانت بسقط كذب. بعد ما انتهى. اموت الطبيب يسوونه. وين صوته؟ طيب على ظهر. يعافيكم الله وين تروحون انت؟ سيدنا انت يا شنو قلت لنا حس وهم عيب هنا؟ اتفق. ها شنو انت غاسنا عم ما حس ورمونا رمونا هذول هالبر الحشيشه. ها والله ما ادري عبالي نايمين انا. لا شلون نايمين غشها؟ عبالي نايمين. شلون غاسنا صابوه؟ هذا نايم. انت غاسنا؟ وين تروح؟ هذا ورطهم بس يذبون علي بس لا يقولون هم وزانا فلان. انا يمه انا قلت له شو اللي غلط يمه فلان بس هذا انا ورطك تروح ورطتك كتب عافيتك. قلت انا واحد بعد احنا ابويا ترفعها عميت علي. انت قلت قلت لي ايه؟ انا شو الغرض؟ هسه راح يقتلونا احنا. قتلونا البي صرمت صرمت. دخيلي عندك. سوي قتلتني. فيها قتلتني. وصلت وصلت. هذا المسودن. هو قال لي هو قال لي هو رفعني. بدك على الزرعه. شو اسوي بعد؟ حلالكم وديرتكم بعد ذاك العدكم. وصلت وصل خالي. شلون ما يعطيك سلاح. انا متحسف. انا ورحت لا من حلالنا. انا ما فيك. لا من بيوتنا. انا ما فيك. من عوايلنا. ما فيك. حد ابو كوشة. اطلعكم الجمعية لازم تقتلني. غير عني. الباكر. غير ما في. شو اسوي بيكم؟ كيف اذا تبرك منا ولا ويانا؟ شو اسوي؟ شنو قال لك اقتل؟ شيف غير ابن عمنا بس لا بالوادي. ابوي انا طالع منها. هسه كتبت على زرعات على زرعات حلالكم وديرتكم نسوانكم. ما يحترموني. كان ما يحترمون. هسه كتبت على زرعات هذا نجيبهن. هي على زرعات على شكل. تو كتلني حسبكم زينيه. على غزو تعارك. هذا شيء. هسه اشوف لك ديرة غير ديرة. على طق طق على اول كذا كذا اتفقوا. يا عم شنو هذا كتلت؟ وزير. طعناها. على كيف؟ شو انت غير عمت علي ما تشتل. ابني. هو قال لي. ما هسه شطر ابني اللي تشتل احسن. انهجم بيتي وراح حلالي. اطل ابني اللي تشتل خليه يولي اغمه. جيت عليك وانت معروف. خدمتك. ابني ما تقبل الشتل. هاي قدام. اعطي 200 300 إيه. مليون. بس خلي يفكوني واشيل من داري. هسه نروح للشيخ. روحوا لي. شنو قلت؟ شردوني فلوس اعطيهم. عندي جوانب منضده. بنقال على الشتل. ليش خلي يقتلوني، خلي يولي كتلة ومر علي. حتى عاركون عليها. بعد مش لا من فليساتك ولا من دويتك ولا من مسودن. انا كله مني، انا قاعد اروح اجيب التبقه. يلا ابوي رايحين للشيخ والله. هذا. السلام عليكم. السلام عليكم. هلا بالشيوخ، شلونك؟ هلا حياكم الله. استراحوا استراحوا، صبوا لهم قهوة. وين راح؟ ابني ان شاء الله. مساكم الله بالخير. الله بالخير، شلونك شيخنا؟ شلونكم؟ الله يحفظك، شو اخباركم؟ الله يسلمك. شيخ علاوي. حياك الله. حياك. ودونا بيت صقبان. علي من؟ والله على موت فصل، غير كتلة والولد. على موت حشيشات. على موت حشيشات ما يسوون. اي والله. ناس متعافية. هي هاي سالفتهم هذا مال الجنوب، هاي سالفتهم. ويقول انا ابطي 250 مليون وابن ذا بلتشتي. انا اخوك. اي والله. ويشيلون حتى يشيلون من داري. حرامات. يقولوا 100 200. بعد جايينا. هسه شنو ذنب براه؟ بعد شو يسوي بعد هذا الصار؟ الله يرحمه. الله. السلام عليكم. هلا. شلونك شيخ سرمد؟ بقية في حياتك. بقية في حياتك. يا الله يا علي، شلونك زين؟ الله يسلمك. شو اخبارك؟ شنو جايتكم؟ والله جايتنا على موت فصل، ودانا الشيخ صقبان. انا مرة بالفصل، الفصل اريد وايد. ايش ما تريدون؟ هو ذببنا للشتل. الكتلة هذا. اي ذباه متبرى منه وتبرى منه. وهذا يوصلنا ويشي. يفصلك؟ اي. اي فصلك وشي، هو قال لي عني. فصل ايش كثر؟ فصل ايش تريد؟ ناخذ 250. لا هو طيب معك. واي خطيه وما كم نسويهن 200. اما ويلهم تدمر. بعد هم ايش تردون؟ ها؟ تردون؟ بعد هاي القاع. القاع هاي ما تناخذها. تاخذها؟ اي ناخذها ين. خوش. والدعاوي؟ اي دعوة هم. دعاوى هم. نزلها. نزلها. بس ابن للشتر خلاها. الكتلة وين ما اي السلام عليكم. عليكم السلام. قواك شيخ صقبان. قواك الله. قواك الله على التعبير والله. سريح سريح. يا الله. والله حاكينا الشيخ سرمد. اي قول طلعك وخلى ابنك للشتل واخذ القويع ويلتكم. من ابو القاع مات وطلعت ابن الكتل. اي والله الشتى ما هي حالتكم. وتلازم الحكومة. اي والله. انغلبت غلبه. شبع شو تسوي انت؟ 200 مليون بدون ذنب. هو شو مسوي؟ هو عاش بالحشيشه. اليوم انا اكتله ما ارتاح، لازم اكتله. هذا بن صقبان، خلنا نمشي على سعدي. دواك الله سلمك. وحيلك. شلونك؟ الله يسلمك. لقيت ابن صقبان نايم بالشباشة. وين هذي؟ ايش تعطيني ودلك عليه؟ اعطيك 200. 200 مليون. هي اعطيك هسه. شو هاي تفقتي وخلنا ناخذك عليه واشوفك بالشباشة. هاك هاي الفلوس هاي. انا بشرب قلبك دم. كنت نايم عليها نيتك هاي بكلها. انا لا استاذ. شوف. كم كتبت؟ ما هي ولا وزع وزع. ما هي.